عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل اكله حلوه جدا. هنعمل مع بعض الكبده الاسكندراني بخطوه خطوه. خليكم معايا. يلا بقى قبل ما نبدا، عايزاكم تعملوا اشتراك للقناه وتعملوا لايك للفيديو. هنعمل كمان مع بعض طحينه زي الجاهز بالظبط، وانضف واحلى بكتير وطعمها تحفه. شايفين الجمال؟ يلا بقى نبدا مع بعض. اول حاجه عندنا توم مفروم معلقه صغيره مليانه. عندنا كمان ملح وفلفل اسود معلقة صغيرة من كل حاجة. عندنا كمان معلقة بابريكا صغيرة، وعندنا نص معلقة صغيرة كمون، وعندنا كزبرة ناشفة زي معلقة صغيرة كده. وطبعا الليمون هنحط نص ليمونة. ممكن كمان تضيفوا معلقة شطة أو نص معلقة شطة صغيرة، أنا تقريبا نسيتها وما كنتش عايزاها سبايسي قوي. عندنا كمان معلقتين خل كبار. هنقلب بقى كل المكونات دي مع بعض. يبقى حطينا الثوم المفروم والملح والفلفل الاسود والكمون والبابريكا، وعندنا كزبرة ناشفة بتخلي الطعم حلو جدا وريحته حلوة جدا، والشطة طبعا ده اختياري. هننزل بقى بالكبدة اللي عندنا. هنا ده نص كيلو كبدة. انا متعودة دايما ان انا اللي بقطعها، بس المرة دي كانت جايالي القطعية دي من كده من عند الجزار. طبعا انا قطعتها بعدها وانا بشوحها. بعملها ازاي بقى؟ بجيب شوكة وبجيب مقص. لما بتمسك نفسها شوية كده وهي بتتشوح، بمسك كل قطعة وبقصقصها بشرايح طولية كده زي الكبدة الاسكندراني بالظبط. لكن انا لما بقطعها على طول الشرايح الاسكندراني بحبها جدا، بتبقى رفيعة. المرة دي هي جات لي كده تمام. هنسيبها بقى نص ساعة كده، وبعدها عندنا طاسة سخنة. هنحط معلقتين او 3 كبار زيت. هسيبهم يسخنوا شوية، وبعدها هنزل بمعلقة سمنة كبيرة كده. الميكس ده بيبقى الريحة بتبقى تحفة، وعشان يطلع معانا زي اللي بناكلوه بره في السندوتشات بيبقى طعمه رهيب. نزلنا هنا بقى بالكبدة، صدمناها على طول. مش هنقلب فيها كتير، يا دوبك بس هنفردها كده في الطاسة، وهسيبها يا دوبك بس تاخد الوش التشميعة بتاعتها، وهبتدي ان انا اقلبها بالراحة. لما بنسيبها شوية في التتبيلة زي ما قلت لكم نص ساعة، بتعمل صوص خطير كده. هنا بقى خلاص اهي، هي ما بتاخدش سوا كتير، يا دوبك ربع ساعة او تلت ساعة. هننزل بقى بالخضار اللي عندنا. انا بقطع بس فلفل اخضر، ما كانش عندي شطة سبايسي. لو متاح عندكم وبتحبوا السبايسي حطوه، هيبقى تحفة. انا اكتفيت بس بالفلفل الاخضر وقطعته طرنشات كده، وهديت يعني النار حاجة بسيطة، وقفلت الغطا عشان كله كده يمتزج مع بعضه، والفلفل الاخضر يبتدي ان هو يستوي شوية. ما بيبقاش سوا كامل طبعا، بيبقى فيه سنة قرمشة، هو بيبقى كده. خلاص عندنا كده يعتبر خلاص الكبدة بتاعتنا بقت تمام. وقطعتها زي ما قلت لكم، قصيتها بالمقص كده. اخدت كل قطعة كبيرة بالشوكة والمقص وسويتها. عملت الحجم اللي انا بحبه. هوريها لكم اهو من قريب. شايفين الصوص وشايفينها تحفة ازاي، وكانت الريحة وكان طعمها رهيب. كده خلاص الكبدة بتاعتنا خلصناها، مخدتش مننا اي وقت. هنيجي بقى نعمل معانا الطحينة. عندنا هنا بقى انا بستخدم الطحينة اللي هي البوادي دي تقريبا، اللي هي البيضة دي. خدت معلقتين كبار طحينة. هننزل بمعلقتين خل كبار، يبقى معلقتين كبار طحينة ومعلقتين خل كبار. هقلبهم الأول مع بعض، أمزجهم مع بعض الأول، وبعد كده هنحضر كوباية مية. بستخدم مية باردة، مش بحط مية سخنة عشان بعد كده ما تعملش تكتلات معانا. بستخدم مية عادي من الحنفية.
هقلبهم بقى كويس جدا لحد ما اوصل للسمك اللي انا عايزاه. حابينها تبقى تقيلة خفيفة براحتكم. هزودها بس شوية مية صغيرين كمان. بس خلاص كده انا عايزة السمك ده. احنا لسه هنضيف كمان عليها ليمون، فاحنا مش محتاجين خلاص سوائل تانية. هنزل بقى عندنا معلقة صغيرة ملح ومعلقة صغيرة كمون، عندنا كمان معلقة صغيرة شطة. الميكس ده تحفة مع بعض، طعمها زي الجاهز واحلى بكتير بجد. يعني الطحينة دي انا بعملها مع اي حاجة، مع بانيه، مع اي اكل، بتبقى طعمها خطير. وعندنا كمان نص ليمونة. اخر بقى حاجة هنحطها عشان اللمعان وعشان يبقى ممتزج كويس مع بعض، معلقة كبيرة زيت. بتنقل بقى الطحينة كده في حتة تانية كده، تحفة. خلاص الطحينة كمان بتاعتنا بقت جاهزة، والكبدة خلصناها. حابين تعملوها في سندوتشات، حابين تعملوها مع مكرونة، هتبقى فظيعة. هننزل بقى عندنا بالكبدة بقى كده نظبطها. هرصها معاكم بالشكل ده. هنحمر جنبها بقى بطاطس، وعندنا الطحينة. خلاص كده احنا مش محتاجين حاجة، وهناكلها بالعيش. كانت تحفة، شايفين من قريب فظيعة، والصوص خطير. انضف طبعا بكتير من السندوتشات اللي بنجيبها من بره، وطعمها بجد بجد فظيع، لازم تجربوها. هنا بقى ظبطنا، حطينا البطاطس بقى اللي احنا حمرناها جنبها، وعندنا كمان صوص الطحينة هنحطه بقى كده من الوش. وعايزة اقول لكم ان هو كمان لما بيقعد، يعني بعد ما بتعمليه بعدها بشوية بيبقى تقيل، فعشان كده السمك ما تخليهوش السمك بتاعه يكون تقيل، لان هو اوريدي اصلا هيتقل بعدها بشوية. ما تنسوش بقى تعملوا سبسكرايب ولايك. يلا باي باي.